قائد الطائرة كان كيهضر في الميكرو، شوية قال لهم الله الله يا ربي السلامة يا ربي السلامة. وكلشي سكت في الطيارة وكلشي مخلوع ومرعود. واحد اللحظة هضر الكابتن قال لهم سمحوا لي الاخوان، راه غير المضيفة خوات ديال القهوة على سروالي. نقد واحد من الركاب قال لي الله يلعج تواصل امك انت وسروالك، اجي تشوف على سراولنا كيولاو بالخلعه. قال لك هذه واحد الشارفه كتمشي في بداية كل شهر كتخلص واحد الماندا ديال فلوس كثيرة كتجيها من فرنسا ديال راجل مات في الحرب. ملي سينات وخدات الفلوس قالت لها الموظفة وامي الحاجة خاصك تبقاي ترحمي على راجلك كل شهر. وهي تجاوب الشارفه قالت لها والله يرحم العسكري اللي تيرا فيها بنيت. قال لك هذا واحد مشى يخطب واحد البنت وهي تقول لامها انا الشرط ديالي بنتي تسكن بوحدها، هو يقول لها وانا في غادي نسكن. قال لك هذه واحد المراة تلاقات براجلها سكران في الشارع وهي تشديه في يدو باش تديه للدار، هو يقول لها بعدي مني انا راه واحد الراجل مزوج وكنحترم مراتي. وبالفرحه مشات كتجري جابت لي واحد ليطرو اخر. قال لك هذه وحده قالت لامها ماما واحد السيد جا بغا يخطبني، وهي تقول لها امها ومرحبا بيا بنيت، ايوا نوضي صبني طلامت وخملي الصالون وحك المواعن. وهي تعيط ليه قالت لي بلا ما تجي راه دارنا ما بغاوش.